اهلا بكم في قناة فكايرة. النهاردة هشارك معاكم حاجة هتأثر على القناة في الفيديوهات الجاية، وهي ان انا زي ما انتم عارفين انا دايما بحاول ان انا اتبع نظام غذائي صحي، ولكن زي ما انا دايما بكرر ان انا بحاول اتبع نظام غذائي صحي. اللي هيحصل الحقيقة ان انا في الايام الجاية دي انا مش هحاول، انا فعلا هتبع نظام غذائي صحي، وهكلمكم عن التفاصيل واللي خلاني ابتدي هذا التغيير في هذا الفيديو. طبعا انتوا عارفين انا بحاول اكل صحي طول الوقت، انا مهتمة جدا بالاكل الصحي من زمان جدا، من اكتر من 15 سنة. ولكن زي ما قلت الموضوع محير، لانه احيانا ممكن ابتدي اكل حاجة وبعدين to be honest الاقيها مش مريحاني، رغم انه كل الناس كاتبين انها صحية، او ناس كتير مشاركة تجاربها انها صحية، وفي ابحاث علمية بتساند ان هي صحية. ف اللي انا هعمله في الشهرين الجايين دول، لاني لاحظت ان انا يعني برغم ان انا باخد مالتي فيتامين، الا ان مستوى الطاقة بتاعتي مش بحس ان انا نشيطة، ان انا بعمل حاجات وكده، بس بحس طول الوقت ان انا بزق نفسي يعني. فهبتدي الشهرين الجايين دول، والمفروض يستمر ده بقى بعد كده، لكن هقول لكم التفاصيل. انا اكتشفت مؤخرا حاجه اسمها الالكالاين دايت، او النظام الغذائي القلوي. والفكره بتاعته لما بدات ان انا ابص عليها لقيت ان هي جايه من انه جسم الانسان 70% منه تقريبا ميه او ليكويد يعني، وليه حاجه اسمها البي اتش بتاع اي سائل، حتى المحيطات والبحار وكده بيكون المفروض قلوي، مش قوي، اكيد بيكون في بالانس. فهو المقياس بتاع البي اتش بيبتدي من 0 لحد 14. فمثلا جسم الانسان هتلاقي يميل للقلوية شوية، فهتلاقيه 7.4 تقريبا، فيميل شوية للقلوية. ففكرة او كونسبت النظام القلوي هو انه وبالتالي انت كل حاجة، مثلا البرتقانة فيها برضو ليها بي اتش، البطيخة ليها بي اتش، الكوسة ليها بي اتش، وهكذا. فأي حاجة انت بتاكلها ليها بي اتش. فلما انت تاكل حاجات اسيدك كتير او فيها حمضية كتير، ده بيخلي انك جسمك يميل للحمضية، وبالتالي بتبتدي تظهر لك الامراض. طبعا في ناس بترد على الكلام ده، الموضوع محير. ففي ناس بترد على الكلام ده وبيقولوا لا مفيش، ده هو كل جزء في جسم الانسان ليه يعني ليه حمضية وقلوية مختلفين. فمثلا المعدة ما ينفعش تكون قلوية، لازم تكون حمضية عشان تهضم. مش هدخل في التفاصيل، المهم مش هدخل في تفاصيل الخلافات يعني، ولكن اللي انا شفت فيه هو نفس فكرة الميكروبيوتيك، البالانس بين الين واليانج. ف انه الواحد ياكل حاجة بالانس، وبدأت استيرج طب ايه الحاجات اللي ممكن اكلها اللي هي تكون يعني قلوية، او اعرف منين انا القلوية عندي قد ايه او الحمضية. فانا بدأت اقرا وبدأت سيرش وكده، وبدأت اتلخبط اكتر، لانه ممكن الاقي مثلا ان البرتقانة هنا بيتكلموا عليها ان هي حمضية، والاقيها في حتة تانية بيتكلموا عليها ان هي قلوية. فابتديت برضو اتلخبط، وبدأت اسيرش اكتر. ابتديت اكتشف ان اللي عمل اصلا الموضوع ده دكتور اسمه روبرت يانج. ودكتور روبرت يانج كان ميكروبيولوجيست، يعني كان بيشوف الحاجات تحت الميكروسكوب، ومنها كان متخصص في الدم. فابتدى من هنا ان هو يشوف الدم وازاي انه الاكل بيأثر عليه، وعلى مدار الابحاث بتاعته قدر يوصل للنظام القلوي ده. فاللي ممكن الواحد يثق في نتائج بحثه هو دكتور روبرت، لانه هو اللي اخترع هذا الموضوع يعني. طبعا دكتور روبرت يانج موجود في كاليفورنيا، ابتدى يعالج او يحسن حياة ناس مشاهير كمان، فابتدى انه يشتهر جدا ويتعرف جدا، و ابتدى بقى عليه هجوم شرس جدا، لدرجة ان هو من حوالي سنة اتسجن واتحكم عليه ب8 سنين سجن تحت دعوى ان هو بيمارس الطب بدون رخصة. anyway مش موضوعنا. المهم انه
فانا اللي هعمله هو اني، او اللي انا اقتنعت بيه في النظام اللي هو بيقوله، هو انه الواحد المفروض ياكل الحاجات اللي فيها اخضر اكتر. يعني انت معظم اكلك بحسب طبعا، لو حد عنده مرض المفروض 80-20، 80% تاخد حاجات قلوية و20% حامضية. ولو حد عادي عايز يحافظ على صحته يبقى 60 قلوي و40 حمضي، 40% من الأكل اللي بتاكله. وبالتالي فأنا الفترة اللي جاية المفروض ان انا هحاول ان انا اكل بشكل، مش هحاول انا هاكل فعلا بشكل صحي تماما، هلتزم بشكل كبير. يعني انا مثلا كنت دلوقتي الصيف ابتدى، اما اخرج مثلا بلاقي محلات الايس كريم فاكل ايس كريم. الايس كريم فيه كميه كبيره من السكر، فيه حاجات كتير جدا. لا، كل الكلام ده هيقف. انا هلتزم وهمشي على النظام مظبوط، وهشارك طبعا اكيد اي وصفات او اي اكتشافات انا عملتها على القناة، فانتظروا فيديوهات في هذا الشأن. الحاجة التانية، أنا مش بس هطبق النظام القلوي، أنا كمان لو تفتكروا هذا الكتاب Meals that heal inflammation أو وجبات تشفي من الالتهاب، كنت اتكلمت عنه في فيديو قبل كده. الكتاب ده برضو عجبني فيه حاجة، فأنا هعمل مزيج من النظامين. انه هي بتتكلم على انه كل حد مفروض يشوف ايه الاكل اللي بيريحه وايه الاكل اللي بيتعبه. فاول شهرين المفروض في حاجات كتير بيتم تجنبها زي الصويا. الصويا طبعا في فول صويا كتير جدا معدل جينيا. غير كده ان هو بيرفع الاستروجين، فلو يعني ممكن لو في امرأة يعني عندها استروجين كتير، ده ممكن يتسبب في امراض. فالصويا داخل في منتجات كتير ممكن حتى ما تكونش انت تعرف ان هي فيها صويا، هم بيحطوه في كل حاجة، ما اعرفش ليه. ف ما فيش صويا، ما فيش لبن، ما فيش منتجات ألبان، وما فيش جرينز او حبوب. يعني دي حاجة برضو من الحاجات اللي المفروض مثلا حد يقولك انه مش صحي انت تاكل رز بني مثلا. انا شخصيا to be honest لما كنت باكل رز بني كنت بتعب، يعني كان بيتعب لي الهضم. فانا حاسه ان في حاجه في زي ما بقولك you are what you eat، مش you are انت مش اللي بتاكله، انت actually اللي بتهضمه، ايه اللي بتقدر تهضمه. فانا الرز البني ده كان بيتعبني فعلا، يعني ما بحس ان انا هو صحي وفيه فايبرز وكل حاجه، بس ما بيريحنيش. فبالتالي اول شهرين بتمنع كل الحاجات دي، الحبوب، الالبان، الصويا. يعني بيكون بس حاجات معينة هي اللي المفروض تاكلها. وبعد كده تبتدي تضيف بقى، بعد الشهرين دول تبتدي تضيف حاجة زي مثلا هي تبتدي في بعد الشهرين تضيف الطماطم، لان الطماطم برضو بتقول انها ممكن الناس يكون عندها حساسية منها، والبرتقان. فبعد اول شهرين هنضيف البرتقان والطماطم واشوف رد فعل جسمي ليهم ايه، هل متقبلهم ولا لا. هعتمد في الشهرين دول على السموثيز، الحاجات الخضراء. ويعني دي هتكون اكتر حاجه، لان انا فعلا الحاجات الخضراء ما باكلش حاجات خضراء، يعني حتى لما باكل حاجات خضراء بطبخها. فالجديد اللي انا اعمله ان انا لا، مش يعني هحاول على قد ما اقدر اكل حاجه فريش، بسموثي مثلا اخلطها، او عصير او عصاير. فده هيكون معظم اكلي الفتره اللي جايه. احتمال اخس، ودي الحاجه اللي قلقاني، لان انا مش عايزه اخس. انا شايفه ان انا كده يعني المفروض اتخن actually. ف فهطبق النظامين، واكيد في الوقت ده هشارك على القناه بحاجات من الحاجات اللي انا باكلها، سواء من النظام القلوي الالكالاين دايت او من meals that heal inflammation. وطبعا هيكون فيجن برضو، لانه ده طبعا ده مرحلة متقدمة عن الفيجانيزم، لانه هو بالتأكيد اللحوم والألبان والأجبان فيها قدر من الحمضية، بس زي ما قلت في النظام الالكالاين بتاخد 20% مسموح لك بحاجات حمضية لو ما فيش مرض ما يعني. ده هيكون التغيير اللي هيكون على القناة. وهكمل سلسلة برضو منتجات صحية
قد تكون غريبة عليكم، وأشوفكم في فيديو جاي.